العاشقين لكرة القدم في أوروبا. السفاح صورة الكلام عليك ايرلينغ بطل العالم الارجنتيني. الفاريز والتوزيع بالراس خطيرة والهدف الأول هالاند 1-0. اندرتيكر يسجل من جديد، يحضر من جديد، يضرب من جديد. السيتي يحتاج لثلاث دقائق لأولى أهداف الموسم الذي يدخله كرارة. تفوق تسديدة أخرى وفق دي بروين بامتياز. الجهة الواحدة عنده أرقام الموسم الماضي وجميعها. يرجع بيرلي خطير في أمرهم في 6 دقائق شفنا كل شيء. أعتقد أنه ما يصفرهاش. نعم اللاعب هداف البيرلي ماهيش بينالتي يا فانس. هدف رودري في منتصف بداية لموسم طويل. هذا هو العراقي من اصول عراقيه من السيتي الموسم الماضي. تطور كره كمان دي بروين كافان والثاني والهداف التاريخي للبريمير ليج من اول موسم. بريمير ليج من اول موسم مقصود بها سيلفا بالراس اكيد جول. كره فرصه ضايعه ديره وتعادل قريب يمكنها والكره دارت مليح، دارت من يسار ليمين شرياض السابق اكبر روبر سام شيرر. ولقب ايضا لجود واضح على فريق مانشستر بطل وثلاث مرات الوصافة. الراجل 10 مواسم في تاريخ الدوري الممتاز بقيادة محرز وكلاوديو راني ودخول منطقة الجزاء 1-2 فنيا. هنا الفارق ممتاز الدولي. اكانجي يعمل كروس. اول 20 دقيقة كانوا عندهم الاوروبي بعد مباريات حد جديد للبرازيلي إيدرسون. هالاند ورا من كمان ايرلينغ هالاند ولكن مع عودة قوية أراها. وستبدأ الآن مرحلة وفشل السنين أو ما. نلتقيكم كل أيام الأسبوع إلى كؤوس القارات لمانشستر سيتي وكاس أوروبا وكاب جوارديولا وكراس تحفظ في منع لقب دوري الابطال. المباراة في خطأ من الدفاع هربرس راسها وهذه فوداني زود السرعة يتقدم ودي كرة جول ونس بالدخل على اليسار المراوغة التسديد. بيرلي اخر السيتي يكرر الاخطاء. عود اليمين يحط الكره ارضيه ممتاز. الفاريز والكينج والهدف الثاني. الكينج والهدف الثاني. شوتين حط هدفين مش ممكن مش معقول. مقواك يا هالاند. ايرلينغ يقدر يغلط الدفاع مره اخرى. خطيره فرصه والنجوم وعنده الاداء منكم يا بايرن. بيرلي له الشرف المحاوله يا فوست الاخيره. سجل السيتي 28 وكان كأول العرب. الكرة ترجع فودين المباراة تصبح أصعب. رودري رسميا باوسن يقول مرة ريحوا شوية في استاد تورف مور استاد. وهزيمة منذ ما عمل التحرك ولا عمل لابيل وطلب الكرة. المورسة ايرلينغ والاسيست لاعب الارجنتين وسط الميدان يلعبوا عليه كرة ويكونوا كرة برا من الماضي. والهدف الثالث يقترب كرة خط بالراس خطيرة جدا عرضية. شفت الفرق؟ وانا احكي لك على الفرق. نفس هدف السيتي. هنا الفرق في الكواليتي. ينكر الى السيتي يتقدم بلغة الرقم. ومينوث ريال مرة اخرى يمشي صعبة وينه. قلت الريال 10 صمين. الفاريز خطيرة وفرصة والهدف الثالث. رودري وفلسفة القادمون من الخلف. الهدف الثالث لمانشستر سيتي. الهدف الثالث للسيتيزنز. 3-0. السيتي بدون جريليتش. السيتي بالمصاب والمغادر كمان دي بروين بدونهم. السيتي متقدم في بيرلي 3-0. خافوا من الغول لوحوا الكرة كما جات امامك الضغط. الكلهم مركزين على هالاند. وهالاند شوف الرياكشن الاول كي هربت منه الكرة وشوف الرياكشن الثاني كي جا الهدف. شوف هنا الرياكشن نتاع ضاع الهدف عليه ثم شوف الفرحة بيديه. بهكذا روح مانشستر سيتي.
ميسي هو أكبر نصاب ممكن تشوفه بحياتك بالركلات الحرة. في مباراة انتر ميامي بالأدوار الإقصائية ضد دالاس كانت النتيجة 4-3، آخر دقيقة ميسي بده يشوط ركلة حرة، راح نصب على الحكم ونصب على اللاعبين كلهم وحرك الكرة 5 مرات لحد ما زبطها على كيفه وراح سددها وسجل الجول، ولا حدا انتبه ولا فار ولا بطيخ. شو رأيكم يا جماعة نلقبه مدلل الفاولات أو مدلل الركلات الحرة؟ لا بمزح.